يابا طرشي عراقي أحمر، تابعونا. راح نجيب قونية شوندر، نشقها القونية، نشيل الشوندر كلياته ونخليه بالسنك ونبدي نغسله ونطلع من عنده أكبر كمية من الطين. كملنا قاط أول، هسه قاط الثاني راح نجيب اسفنجة مال تنظيف ونحكه للشوندر بحيث يطلع عندنا لونه كله أحمر. مهمة، احنا ما نريد ناكل طين. وهذا الشوندر باع شلون صار يخبل عبالك رمان. هسه راح نجيب تختة نجيب وياها شوندراية نقص الأطراف مالتها، بعدين نقصها بالنص. وهسه راح نقطعها إلى 4 أجزاء. تشوفون شلون السكينة مالتي مايلة بالنص حتى كل الأجزاء تصير متساوية وتستوي نفس الوقت. طبعا راح نسوي تقريبا ربع كمية الشوندر، نقطعها بهالطريقة هاي ونخليها بالجدر. نخلي فوقها مي حار بحيث يغطيها. راح نخليها على النار 10 دقائق تغلي، بس 10 دقائق مو أكثر، ما نريد الشوندر ينهرس. باقي الشوندر راح نقطعه أشكال مختلفة. أول شي راح نقطعه حلقات، هذول ما راح نسلقهم مباشرة، راح نكبسهم. قطع الحلقات بهالطريقة هاي. نوصل هاي المرحلة دير بالكم على ايدكم شو نسوي، نقلبها نمددها على التختة، بعدين ناخذها شطح شوية ننزلها ونقصها. شوفون شلون صارت تخبل. طبعا هسه راح نقطع كل الكمية بهالطريقة هذه حتى ما تملون. راح نسوي تايم لابس سرع لكم اياها على السريع. اوكي كملنا هسه. ايش قد سهلة، الله أنا هلكت بوقتها. الشكل الثاني راح نقطعه على شكل أصابع. إيش راح نسوي؟ حلقات بس شوية ثخينة، بعدين نمددها نقصقصها 4 إلى 3 حسب الحجم مال الشوندراية. خليهم بالكاسة. نجيب الشوندر اللي كان دا يغلي، راح نشيل من عنده كل الزفرة نخليها بكاسة ونخليه على صفحة إلى أن يبرد تماما. هسه كملنا تل الشوندر. صار عندنا تل على اليسرى واللي هو حلقات، تل على اليمنى واللي هو الأصابع. صار عندنا الشوندر المسلوق همينه جاهز. هسه راح نجيب قونية شلغم نشقها نشيلها ونخليها بالسنج همينة ونبدي نوصلها إلى أن تطلع جديدة بالباكيت. هسه راح نجيب الشلغماية نقص الفوق مالتها نقص الجوا، وبعدين راح نقطعها شرايح وراح نقصقصها همينة أصابع. أوكي، كل الشلغم راح نسويه بهالشكل هذا. وهمينة حتى ما تملون تايم لابس راح يبلش هسه وكملنا. اوكي، يعني قطعناه للشلغم كلياته. واذا شفتوا الشلغماية هالحجم هذا صغير، شيلوا الاطراف مالتها وسووا بيها شرحة من الوسط وبس، لا تقصوها، خلوها هذه راح تستوي بعد وقت اطول حتى يصير عندنا طرشي هسه وبعدين وبعد شهر وبعد 3 اشهر. هسه صار عندنا شلغم شكلين، شكل اصابع وشكل كامل بس مشروح من النص. حركة مهمة، نجيب مصفي نخلي بيه الشلغم ونخلي فوقه كمية زينة ملح بدون يود. خلي بعد وخلي ملح، خلي بعد ونخلي ملح، نخلطه كل زين نخليه على صفحة إلى أن الشلغم يذب المي مالته حتى ما يبقى عندنا ريحة الشلغم هاي القوية وتغير لنا الطعم مال الطرشي. وإذا ما عندكم مصفي تقدرون تخلون الملح مباشرة فوق الشلغم وتقلبوه كلش زين وتخلوه الى يذب المي مالته، بس بين شويه وشويه فرغوا المي اللي يذبه حتى ما يصير عندنا مي هوايه جوا الشلغم. نجيب راس قرنبيط نشيل من عنده كل الاوراق، بعدين نقص الاسفل مالته ونسوي حفره بالوسط. وهسه راح نبدي نشيل القرنبيطايات الصغار بدينا مو بالسكينه. اوكي، اسهل ويطلع شكلها شويه متناسق اكثر. هسه من نوصل هاي المرحله القرنبيطايات كبيره، ايش راح اسوي؟ راح اشرح العود مالتها الى النص، بعدين راح الزمها وافكها بيدي يبقى شكلها كلش حلو ومتناسق. يا هسه شي خلصنا. هسه راح نجيب راس لهانه نقص الاسفل مالته نقصه بالنص، بعدين راح نقصه شرايح بس شنو شويه عريضه. صارت اللهانه جاهزه. هسه راح نبلش بدبه رقم 1. راح نخلي بيها اول شي اللهانه. اهم شي ما نخلي بيها اي فراغات، نبقى نخلي لهانه وشويه قرنبيط، لهانه وشويه قرنبيط، لهانه وشويه قرنبيط الى ان تنترس وتنسد باحكام وبيها اقل كميه هواء. اوكي، باعوا هسه شلون صارت. راح نشيلها نخليها على صفحة ونجيب دبة رقم 2 نخلي نصها مي بارد ونخلي بيها تقريبا 4 خواشيق كبار ملح بدون يود. نخبطه كلش زين كلش زين الى ان يذوب. هسه راح نشيله ونخليه وين؟ فوق اللهانة والقرنبيط. اذا المي وصل الى هذا المستوى بالدبة وما انترست كلش عادي، خلوا مي من الحنفية بحيث شنو تنترس الدبة الى النهاية. مهمة. هسه نلزمها للدبة ونشبعها راشديات يمنى يسرى يمنى يسرى بحيث شنو كل الفقاعات الموجودة بين القرنبيط واللهانة تطلع إلى برا. قبل ما نسدها نخلي تقريبا خاشوقة واحدة ملح. وهسه راح نسدها تماما. تشوفون المي يطلع من الأطراف، يعني شنو ماكو أي هواء داخل هاي الدبة. تمام. هسه راح نشيلها ونخليها بمكان شوية دافي فد يومين تقريبا. هسه راح نجيب الشلغم. تشوفون كمية المي اللي ذبها هواية مو بالله.
راح نشيله ونخليه بالسنج ونغسله كلش زين من الملح اللي بقيناه، تطلع من عند الملوحة والريحة مالته. هاي الفقرات احكي لكم اياها مهمة تغير طعم الطرشي بالنهاية بعدين. هسه راح نجيب 1 2 3 دبات من هذول الكبار. ايش راح نسوي؟ راح نبدي نخلي بيهم طبقات. اول طبقة شوندر شرائح 1 2 3. بعدين ايش راح نخلي؟ راح نخلي شلغم. اول دبة راح اخلي بيها القطع الكبار، ثاني دبة قطع عادية، ثاني دبة همين قطع عادية. المرحلة الثالثة راح اجيب الشوندر المسلوق واوزعه على الدبة 1 و2 و3 بالتساوي. الطبقة الرابعة راح اجيب الشوندر اللي قطعناه اصابع ونخليه بالدبة 1 دبة 2 دبة 3. ادري دوخناكم. المهم عيني خلوا طبقات واحدة ورا الاخ الى ان تنترس عندكم الدبة تماما. بس اخر طبقة حاولوا تخلون شرائح من هاي الدوائر الكبيرة مال الشوندر، هذه راح اسدها للدبة ويصير عندنا مثل الغطا يغطي كل الشوندر ويكبسه داخل المي. اوكي ذول الثلاثي المرح كملوا، شيلهم ونخليهم على صفحة. هسه راح نجيب المي مال الشوندر ونخليه بكاسة كبيرة واضيف فوقه تقريبا كوبين كبار مي بارد من الحنفية، واخلي فوقه 3-4 خواشيق ملح بدون يود نذوقه. اوكي الملوحة مالته مو كلش قوية ولا كلش قليلة بحيث نحس بالملوحة. وهسه راح نجيب الثلاثي المرح مرة ثانية وراح نبدي نخلي بيهم المي مال الشوندر بحيث همينه ينترسون الى النهاية. هاي شنو؟ خلص المي وبعد ما انترست الدبات الى النهاية. اوكي ايش راح نسوي؟ راح اجيب بعد شوندر اقطعه همينه اصابع، اخليه بجدر واسلقه تقريبا 10 دقائق ابرده. اوكي هسه راح ارجع اكمل الدبات الى النهاية. تمام هسه الطرشي مالتنا تقريبا جاهز. والخطوة الأخيرة راح أخلي خاشوقة ملح فوق كل دبة وبعدين أسدهم كلش زين وأحاول أخلي المي مال الشوندر يطلع لي برا حتى ما يبقى عندي أي هواء بين القطع وبين الدبة نفسها. يا بوي هسه دول نخليهم بمكان بارد اسبوع كامل ما نحركهم. اوكي يا بوي بعد 4 ايام راح افتحها واشوف شلونها. بسم الله. شنو هسه راح نشيكها ونشوفها. لازم القوام مال المي مالتها يكون شوية بيثخن عبالك شيرة. نشيل من عندها كل الزفرة هذه، نسد الغطا مالتها كلش زين ونبدي نخبط بيها كلش زين. راح نسوي هاي الحركة بالثلاث دبات الباقي همينة حتى هاي شنو تبدي تحمض عندنا الطرشي. راح اسوي ثاني وحدة همينة. اوبس بيبسي هذه مخللة. تشوفون شلون تفور؟ يا واه شلون فورة رهيبة مستحيل. هسه راح اشيل من عندها هاي همينة كلياتها سدها هزة زينة. وهاي ثالث وحدة هم نفتحها نشيل من عندها كل الزفرة، نسد الغطا زين، ناخذها خضة خضتين، نشيلها نخليها بصفحة. القرنبيط واللهانة هم راح افتحهم. ذول ريحتهم ما طيبين فلازم نبدل المي مالتهم نخلي مي وملح جديد. نجيب كاسة نخلي بيها مي، نخلي بيها 3-4 خواشيق ملح، نذوبهم كل زين، نخليهم فوق اللهانة والقرنبيط، نكملهم بمي عادي إذا صار عندنا نقص، وهمين راح نخليهم يومين. بعد يومين نجيب اللهانة والقرنبيط همينة نفتحهم نفرغهم من المي، نشيلهم ونخليهم بكاسة. هذا ايش راح نسوي؟ راح نجيب دبة طرشي أحمر، دبة ثانية طرشي أحمر، نشيل من عندهم نص، وراح نبدي نوزع القرنبيط واللهانة على دول الدبتين، ونرجع المي الأحمر. صار عندنا شنو؟ دبتين قرنبيط ولهانة مكبوسين بمي أحمر حتى شنو لونهم يتغير ويبدي ياخذ الحموضة من الطرشي الأحمر. طبعا وأخيرا بعد 10 أيام صار عندنا الطرشي الأحمر جاهز تماما، حامض حلو على ما أدري شنو ترتيبات. هسه راح ترس لي كاسة وأقعد أكل ونحكي بالأسئلة المتوقعة. هسه خلينا نبلش بالأسئلة المتوقعة. أول شيء وأهم شيء إنه لازم كل الشغلات اللي نستعملها ما بيها أي قطرة دهن وإلا تخرب عندنا الطرشي، مهمة. السؤال الثاني، الشلغم هذا بالبداية قبل ما نغسله ونكمله نخلي له طن ملح
ونخليه يذب المي مالته، وبعدين نرجع نغسله، وبعدين نخليه ويا الطرشي. ليش؟ حتى شنو؟ حتى هذا الريحة مالته تطلع ويأثر لنا على الطعم مال الطرشي. اوكي. والسؤال الثالث المتوقع، اللهانة والقرنبيط لازم نكبسهم واحد، مو كلهم لازم نخليهم بالهذا ونكبسهم، لا، لازم وحدهم نوصلهم مرتين الى 3 مرات حتى الريحة مالتهم تروح تماما، بعدين نرجع نخليهم بس يصيرون يحمضون ويصير لونهم احمر. اوكي. واخر سؤال، اهم شيء، هذه لازم من نخليها اول مرة نكبسها ونخليها بمكان بارد، يومين 3، نفتحها ونشيك القوام مال المي مالتها، لازم يكون شلون عبالك شيرة هيك صاير ثخين كلش، ذاك الوقت نحركها. اذا حركناها قبل هذا الوقت ما راح تحمض، يبقى عندنا طعمها حلو. فاحنا لازم الطعم مالتنا يصير حامض ورا ما يصير مثل قوامها مثل الشيرة هيك كلش ثخين، نخضها كلش زين، نرجعها. اوكي. ايش قد طولت شاهين؟ تطول تقريبا اسبوع الى 10 ايام حسب الحرارة مال الجو مالتكم، كل ما دافية كل ما تصير حامضة اسرع. شكرا للمتابعة، في امان الله. تفضل. شلون من جوا.